faudrait qu'on sorte avec une expérience des jeunes qui n'ont jamais eu l'occasion de conduire dans des routes provinciales. Vous allez le remarquer surtout dans l'étape Rabat-Fès du côté de Moulin de Rizzaroun. C'est des paysages qui sont féeriques. La vitesse serait limitée et vous allez vous apercevoir là où ils vivent, là où ils passent pratiquement les 365 jours de l'année. Vous allez découvrir un Maroc nouveau et je suis sûr que la grande majorité d'entre vous vont avoir tendance de revenir vers ces coins en famille pour pouvoir les visiter un peu plus en détail. C'est d'un côté. D'un autre côté, on voudrait que cette expérience puisse éventuellement forger la personnalité de cet étudiant qui est le cadre de demain, parce que vous êtes l'avenir du Maroc, donc vous êtes censé prendre des décisions, gérer votre stress, communiquer avec votre équipage et communiquer avec les différents participants. Donc tout ce que vous faites théoriquement au niveau des amphis, tout ce que vous faites théoriquement au niveau de vos études, il faudrait éventuellement le mettre en pratique dans une compétition de ce genre, tout en gardant à l'esprit sportif, parce que c'est une compétition, il faut que ça soit loyal, il faut en sortir grandi. Voilà, donc c'est la S'il y a des questions, on est à votre disposition. السلام عليكم. العفوي عن جريدة أخباركم القلبية. سؤالي نعم أن اللحاق الدولي لجامع المدارس العليا يعرف مكانه على الصعيد الوطني وكذلك الدولي. بالنسبة لهذه السنة هل سيعرف اللحاق صحيح بعض الأشياء بالنسبة للسنوات الماضية؟ شكرا. Donc, je me mets une question, comme ça on répond d'un seul coup, qui est déjà à la مصطفى تتابع الموقع الميدي بوكم. الآن تدعيش الدورة الرابعة من اللحاق ربما خذيتوا تجربة كبيرة من اللحاقات الثلاث وقسمتوا اللحاقات من الجنوب إلى الشمال، ربما في اللحاق ما ربما ديروا شي منطقة أخرى. شنو من الأشياء اللي صادفتوها والملحقات اللي صادفتوها أنتم في اللحاقات الثلاث، وشنو من الأشياء اللي ممكن تبدعوا أنكم تخطاو دوك الصعوبات اللي كنت مريتوا منها. وبالنسبة للحاق قلتوا بأنكم تكرموا بعض الفعاليات الرياضية. بالنسبة للأعمال الخيرية واش فكرتوا في المسألة؟ شكرا. Alors bonsoir, je présente Younes Borak, étudiant à l'ENCS Stade. Alors j'aimerais avoir des informations par rapport au nouveau règlement, et notamment la phase éliminatoire, parce qu'on n'a pas vécu ça l'année dernière. Merci. Bien, donc ma voix porte, donc je n'aurai pas besoin éventuellement de... Très bien. Donc غادي ندوز للسؤال الاول ديال التصحيح. هو بالطبع celui qui n'avance pas recule. اللي ما تيصححش الاخطاء ديالو راه مازال ما فهم والو. دونك بالطبع 2011 حتى 2014 صححنا مجموعه ديال المسائل، بحيث ان الدوره الاولى كانت في 4 ايام. قلنا بون 4 ايام بزاف، الطلبه ما خاصهمش يراطيو لي كور ديالهم. دزنا المرحله ديال 3 ايام في لا دوزيام ايديسيون. il s'est avéré que 3 ايام ما كافياش. علاش؟ باسكو باغي نخليو الوقت للطلبه انهم يتعرفوا بيناتهم، بحكم ان هذا اللقاء هذا من ضمن المسائل الضروريه فيه هو خلق انسجام ما بين مجموعه نتاع المدارس العليا والكليات والجامعات باش يمكن يتبادلوا الاراء. ومن ضمن المسائل اللي كيما ماركي لي لاربوز دايور سيتي ازيلان، بحيث اننا درنا تنسيق مع جمعيه سور بلاص بور ريبوندر ان بو لا كيستيون تاع الاخ،
ومن ضمن المسائل اللي كانوا ثاروا الانتباه ديالي وهو ملي هاد الطلبه ديال تقريبا مجموعه ديال المدارس والكليات ديال المغرب نزلوا للميدان، وكان لقاء مع تلامذ ديال ليسي محمد السادس جو بونس، ليسي تكنيك نتاع محمد السادس. كان لقاء ما بين الطلبه اللي تيدرسوا في الجامعات وفي المدارس العليا مع دوك التلامذ اللي تيتشوقوا انهم يدوزوا المدارس العليا. ومن ضمن المسائل داير خدمنا بزاف ديال الوقت هنا كوميلي ان روتار بور اونتري ا مراكش، بحيث الاخوان كانوا موجدين مجموعه ديال الاسئله وتبادلوا الاراء مع هذوك الطلبه اللي في الي ان بي تي، اللي في اليو سي، اللي في اليو ان سي جي. كانوا مجموعه ديال المدارس جاوبوا على بعض الاسئله اللي بوتيتر داك لوريونتاتور او لا حنا كاساتذه ما نقدوش نجاوبوا على دوك الاسئله بنفس الطريقه اللي انه التلميذ اللي تيعيشها وصلها لهذوك. هذا في اطار تصحيح. دونك التصحيح حنا غاديين في التصحيح، هذا غير الدوره الرابعه، وتنتمناو نبرفكسيونيو في كل عام باش نزيدوا لقدام. في اطار الاعاقات والابداع، حنا غاديين من الابداع بحيث اننا نتنال مرحله اخرى بروغرام من الفوق. كاين متفتحين بالخصوص على الطلبه الافكار ديالهم، بحيث اشاك فوا فاش تنساليو كاينه مجموعه ديال المشاركين تنديروا اجتماع معاهم وتنقول لهم انتقدونا، ماشي قولوا لنا راه مزيان، قولوا لنا اشنو ما مزيانش. دونك داك الصوت لي فورس لي فيبليس فوق تما مشينا كاينه صوت معنا، دونك تيقول لنا ها لي بوين فور نتاعكم وها لي بوين فيبل اللي خاصكم تصلحوا في الدوره الجايه. دونك حنا من فاتحين لي كريتيك، وكونترير اللي عزيز علينا هو اللي تيكريتيكينا على اللي تيقول برافو. التكريمات العام الفايت، الدوره ديال العام الفايت لو تيم ديالها وهو لونتربرونيا سوسيال. وشكون هو لونتربرونيا سوسيال؟ وهو مجموعه ديال الطلبه قاموا بلقاءات مع جمعيات في لاريير بيي، بحيث درنا العام الفايت الديبار من سطات الميدالت، من ميدالة المرزوقه الورزازات، والورزازات كانت لاريفي في اكادير. دونك كانوا مجموعه ديال اللقاءات ما بين الجمعيات نتاع لاريير بيي في دوك المناطق اللي تزنا منهم مع مجموعه ديال الطلبه اللي واكبوهم في تصحيح بزاف ديال المفاهيم اون ماتير دو جيستيون نتاع الجمعيات ديالهم. دونك الا كانت جمعيه اللي فيها لي زاجير، دوك لي زاكتيفيتي جينيراتريس دو ريفوني، وراوهم كومون فير de la communication sur le produit ديالهم، كومون لو باكاجي كي يقدروا يسوقوه، كي يقدروا يديروا مبيعات في اطار تشجيع هذوك الجمعيات، ولا في اطار لو بروغرام اكطويل كي ريبوندو في المغرب كله، اللي هو لي ان دي اش، اللي من ضمن المسائل ديالو وهو كريي دو لا ريشيس اي اسيي دونكادري لي جون باش يخرجوا من لا بوبرتي، نوتامون الناس اللي كاينين في لاريير بيي نتاع المغرب. و اون كونسيدير اوسي حتى لو فيت باش تنقوموا بديزوماج نتاع بعض الفعالات، وماشي بالضروري في الرياضه، بحيث ان العام الاول كان عندنا في البرنامج الصحفي في بني ملال في مراكش اون دوفري فير التكريم لعبد الجبار لوزيف اللي هو فكاهي. في اكادير كان كاتب وباحث في الامازيغيه اللي كان هو الاستاذ مستوي. دونك تشوفوا تنويع نتاع الفعاليات. العام الفايت خدينا علي حسن كسينمائي في البلاد ديالو اللي هي ميدالت، وتنحاولوا ما امكن اننا نقلبوا على دوك الطاقات اللي مهمشه، اللي ماشي ديما في الشاشه وديما تيعطيوها الوقت ديالها. تنحاولوا نقلبوا على شي ناس اللي كانوا منسيين. في مرزوقه درنا تكريم لواحد السيد اللي كان سباق في التوريزم، ليكو توريزم، اللي هو صدوق، اللي هو بدا دوك لي زوبيرج في لي دون دو سابل. دونك تنوعوا
دو مانيير اسكو هذوك الناس اش تنطلبوا من هاد الناس اللي تنقوموا بالتكريم ديالهم تنقولوا ليه اجي وعطينا 4 ساعات من وقتك وقسم ليكسبيريونس ديالك مع هاد لي جون باسكو اون ا بوزوان اaujourd'hui دو كريي دو ريفيرونسيال. هاد الطلبه كما قلنا ملي تنشوف شي واحد سابقك تنتمنى انه يتقاسم معك ليكسبيريونس ديالو باش تستافد منه. سكي في الاستفاده عندها بزاف ديال الجهات وتنحاولوا نقيسوا مجموعه ديال المسائل. Je reviens au règlement, et je sais la parole de l'Ikhwani d'Abrouizi de chez Haja. Le règlement, effectivement, on a essayé de serrer dans l'esprit d'éviter à ce qu'il y ait des dépassements. Je vais le dire en toute franchise, c'est qu'il s'est avéré, surtout pour la deuxième édition, dans la première édition, ومجموعه ديال المشاركين جاوا من اكادير ملي سالينا الرالي ماشي دار احنا كنا دايرين الرالي دو ريغولاريتي اون ريسبكتون لا فيتيس ملي رجعوا في الرالي دو فيتيس سكي في زون في كازا اكادير في ان طون ريكورد ميو كو سا سي كيز اون بوبليي لا فيديو ديالهم في فيسبوك في يوتيوب ils ont publié عجبهم راسهم راجعين ils ont eu un trophée et je vous assure qu'on a fait une réunion dans ce sens قلنا هاد الناس هادو il faut les sanctionner parce que الهدف ديالنا ماشي هو لا فيتيس الهدف ديالنا هو لو ريسبي ديال لو كود دو لا روute. Donc c'est la raison pour laquelle cette année on va faire beaucoup de contrôles contrairement les années اللي قبل على اساس ان الناس ما يديباسيوش لي فيتيس نورمال parce que من ضمن الاهداف ديالنا c'est le respect du code de la route parce que nous ne sommes pas dans un circuit de vitesse. C'est vrai que العام اللي فايت في أكادير on s'est éclaté ملي دزنا الكارتين. في الكارتين ديك الساعه tu as une piste بوحديتك et c'est une piste نتاع لا فيتيس تقدر داك الجهد ديالك كله تخوي. مي دون لا روت on essaye d'être exemplaire. كنخلقوا واحد المجموعه ديال لي كادر دو لافونير اللي غدا هما اللي غادي ياخذوا بزمام الامر في المغرب وخاصهم يكونوا قدوه للمجموعه ديال الناس. وتنثير الانتباه للمرحله الاولى اللي كانت سور لو نوفو كود لا روت بحيث ان مجموعه ديال المسؤولين على الصعيد الوطني صيفطوا رسائل تيشكرونا لا سونسيبيليزاسيون اللي داروا الطلبه باسكو لو ميساج ملي تينزل الطالب بني ملال ولا في خوريلكا ولا في الصويره جو بونس تيدير لا سونسيبيليزاسيون لو ميساج بينه وبين لو سيتويان باس ميو كو يجي شي حد من السلطه ويقول له وقف في الفروج دير الكاسك ايتترا. جو فوز اسور كو دازت اون اوبيراسيون اكستراوردينير والهدف هو هذا باسكو بالدرجه الاولى جمعاوي ديرير تو سا باسكو تيحاول ولا تيساهم في تخليق لو كوتيديان تاع تو لي سيتويان.